Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons voir ensemble la production de l'écrit. Produire une lettre. Production de l'écrit هي إنشاء نص كتابي. Produire une lettre. كتابة رسالة. D'abord, nous allons lire la lettre. Tiznit le 14 août 2018. Cher cousin Farid, je t'écris cette lettre de Tiznit où nous passons de très heureuses vacances avec nos grands-parents. Nous sommes ici depuis 4 jours. Nous faisons des promenades dans les anciens quartiers de la ville. Aujourd'hui, nous étions dans le quartier des bijoutiers. Mercredi dernier, nous sommes allés au souk hebdomadaire avec mon grand-père. C'était un plaisir d'être avec lui. Nous avons acheté toutes les provisions dont ma grand-mère avait besoin. Mon grand-père nous a présentés à tous ses amis. Vers 11 heures, il nous a amenés chez son ami Karim, le cafetier, pour manger des beignets et boire du thé à la menthe. Ici, toute la famille te salue. Tu ne manques. À bientôt. Je t'embrasse. Ton cousin Rachid. D'abord, غادي نشرحوا le contenu. تيزنيت le 14 août 2018. هذه كتكون ديما في لونطيت ديال لا لتر. تيزنيت يعني لو ليو. اين مدينه باش كتبنا الرساله اي لا دات. le 14 août 2018. 14 غشت 2018. Cher cousin Farid. يعني ابن خالتي فريد ولا cher cousin يعني ابن خالتي العزيز فريد ياك. لو كوزان تقدر تقال ابن العم، ابن الخال، ابن الخالة ولا ابن العمة. هادو كلهم ce sont des cousins. Je t'écris cette lettre de Tiznit. يعني كنكتب لك هاد الرسالة من تيزنيت. où nous passons de très heureuses vacances. فين كندوزو واحد العطلة سعيدة avec nos grands-parents مع الجد والجدة ديالنا. Nous sommes ici depuis 4 jours. احنا هنايا منذ 4 أيام. Nous faisons des promenades dans les anciens quartiers de la ville. كنخرجوا كنديروا جولات ولا كنتساراو في الأحياء القديمة ديال المدينة. Aujourd'hui, nous étions dans le quartier des bijoutiers. اليوم كنا في الحي ديال بائعي المجوهرات. Mercredi dernier, الأربعاء الماضي, nous sommes allés au souk hebdomadaire. مشينا السوق الأسبوعي. hebdomadaire هي أسبوعي. chaque semaine. Avec mon grand-père, مع جدي. C'était un plaisir d'être avec lui. شيء ممتع أنك تكون معاه. أننا نكون معاه. Nous avons acheté toutes les provisions. شرينا كاع المستلزمات ولا تقضينا كاع داكشي dont ma grand-mère avait besoin. كاع داكشي اللي غتحتاجو جداتي. Mon grand-père nous a présenté à tous ses amis. وجدي قدمنا لجميع أصدقائه. Vers 11 heures, حوالي 11:10, il nous a amenés chez son ami كريم. دانا عند صاحبو كريم لو كافيتي. عنده واحد القهيوه ولا واحد المطعم صغيور pour manger des beignets باش ناكلو لي beignets et boire du thé à la menthe ونشربو الشاي بالنعناع. Ici toute la famille te salue. هنا العائلة كلها تحييك. Tu nous manques. اشتقنا لك. À bientôt. Je t'embrasse. À bientôt هي قريبا. نلتقي قريبا. Je t'embrasse يعني أقبلك ولا قبلاتي. Ton cousin رشيد. ابن عمك ولا ابن خالك رشيد. داكوغ. دابا هادي الرسالة فيها رشيد كيكتب واحد لا لتر لولد عمتو ولا المهم حنا نقولو سون كوزان. سون كوزان شكون؟ فريد. كيعاودلو على لو سيجور ديالو ولا لي فاكونس ديالو مع سي غران بارون. كيقولوها فين مشينا زرنا لي زونسيان كارتي د لا فيل. مشينا للسوق الاسبوعي مع جدنا وداكشي وتسارينا وشفنا وهادي. داكوغ. هادي سي اون لتر كيعاود فيها رشيد على لو فواياج ديالو. ندوزو لدابا لي كيستيون. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. Observe le document puis réponds aux questions suivantes.
لاحظ الوثيقة وأجب عن الأسئلة التالية. احنا رحنا لاحظناها وقريناها. Comment s'appelle ce genre de document؟ شنو كنسميو هاد النوع ديال الوثائق هذا؟ شنو سميتو؟ قلنا c'est une lettre de quoi؟ de voyage. رشيد كيعاود فيها على السفر ديالو à son cousin. D'accord? غنديرو c'est une lettre de voyage. C'est une lettre de voyage. رسالة سفر. À quelle date a-t-il été écrit؟ يعني اش من تاريخ تكتبت هاد الرسالة؟ راه عندنا تما لا دات هي الفوقانية كاع. داكوغ؟ le 14 août 2018. D'accord? Il a été écrit le 14 août 2018. Qui a écrit cette lettre؟ يعني شكون هو المرسل؟ l'expéditeur هو المرسل. شكون اللي كتبها؟ قلنا الاسم ديال المرسل هو اللي كيكون في التالي في لافان ديال الرسالة. طون كوزان رشيد. داكوغ؟ غنديرو سي رشيد. سي رشيد qui a écrit cette lettre. يعني شكون اللي كتبها؟ المرسل. شكون اللي صيفطها؟ À qui cette lettre est-elle destinée؟ ولمن مصيفطة هاد الرسالة؟ لمن؟ شكون لمن غنصيفطوها؟ يعني المرسل إليه. شكون اللي غيستقبلها؟ شكون اللي غيشدها؟ شكون؟ سي فريد. راه الفوق شير كوزان فريد. داكوغ؟ Elle est destinée. تقدني هنا elle est destinée يعني مبعوثة. il est destiné à Farid. D'accord? Elle est destinée à Farid. Où cette lettre a-t-elle été écrite? Où يعني le lieu. فين تكتبت هاد الرسالة؟ تكتبت في تيزنيت. راه الفوق تيزنيت. le lieu et le temps. غنديرو cette lettre ولا elle a été écrite. D'accord? Elle هي la lettre. Elle a été écrite à Tiznit. Je réfléchis أفكر sur la forme du texte. يعني دابا على الشكل هاد الأسئلة من خلال شكل النص. Quelle est la formule utilisée au début؟ شنو هي العبارة المستعملة في البداية؟ هي cher cousin فريد. هي باش كنبداو الرسالة. La formule de politesse. Cher cousin Farid. D'accord? هذيك هي la formule اللي كتكون في الأول كاع. Cher cousin Farid. Quelle est la formule utilisée à la fin؟ وما هي العبارة المستعملة في نهاية الرسالة؟ هي à bientôt je t'embrasse. à bientôt هي إلى اللقاء ولا à bientôt je t'embrasse. ولا à bientôt يعني قريبا نتلاقاو. je t'embrasse. نتلاقاو قريبا. De combien de parties cette lettre est-elle composée؟ يعني من كم من فقرة مكونة هذه الرسالة؟ يعني شحال ديال الفقرات فيها؟ نشوفوا شحال مناش مكونة هذه الرسالة. أول حاجة شنو هي هذه la date, le lieu et la date. المكان والزمان. d'accord هذه واحد. La formule du début. هذه هي la formule du début ou la formule de politesse. ياك؟ هذه الجوجة. ثالث حاجة عندنا شنو هو le contenu ou bien le corps de la lettre. جسم الرسالة. هذا هي الجزء الثالث. d'accord
رابع حاجة هي à bientôt je t'embrasse. هادي هاد لا فورمول ديال لا فان. داكوغ، هادي رابع مكون. واخيرا هادي لا سيناتور كتسمى لا سيناتور طون كوزان رشيد. داكوغ، عندنا لا سيناتور، عندنا لا فورمول د لا فان، عندنا لو كور ديال لا لتر، عندنا هادي formule du début ou bien la formule de politesse et le lieu et la date. عندنا 1 2 3 4 هادي et 5 parties. صافي، هنكتبها لكم هنا. de combien de parties cette lettre est-elle composée? de 5 parties، 5 ديال الأجزاء. le lieu et la date ها واحد، la formule du début ها جوج، le corps de la lettre ها 3، la formule de la fin 4 et la signature 5. d'accord، 5 ديال الأجزاء. sur le fond du texte دابا على المحتوى ديال الرسالة. quel est le thème évoqué dans cette lettre؟ شنو هو الموضوع المقترح في هذه الرسالة؟ علاش كيهضروا في الرسالة؟ على السفر، le voyage. d'accord، يعني le thème évoqué dans cette lettre c'est le voyage، حقاش هذه رسالة سفر. هنا السؤال الأخير، pourquoi Rachid a-t-il écrit cette lettre؟ علاش رشيد، لماذا كتب رشيد هذه الرسالة؟ علاش؟ باش يعاود لسون كوزان، باش يعاود له على السفر ديالو، على العطلة ديالو فين كيدوزها. داكوغ، Rachid a écrit cette lettre pour raconter à son cousin son séjour en vacances. داكوغ، انا نكتبها لكم ونرجع معاكم. صافي، انا كتبتها لكم هنا pour raconter à son cousin son séjour en vacances، باش يعاود لولد خالته، باش يعاود له السفر ديالو. la fin de cette séance. à la prochaine inchallah. On continue mes chers élèves les questions qui portent sur la lettre. objectif أهداف écrire une lettre. الأهداف ديال هاد la production de l'écrit شنو هي؟ هو كتابة رسالة raconter des souvenirs de voyage. و يعني تحكي لشي واحد تعاود له على ذكريات سفرك. داكوغ. question numéro 11. qu'est-ce que Rachid a visité؟ شنو زار رشيد في لي فاكونس ديالو؟ راه عاود لنا في الرسالة شنو شاف وفين مشى. il a visité، مشى للمدينة القديمة ياك، لا فيل انسيان، ومشى شاف ديك الحي ديال اللي كيبيعوا فيه لي بيجو وداكشي كاع داكشي التقليدي تراديسيونيل. داكوغ، ومشى للسوق الاسبوعي مع جدو. داكوغ، هادو هما البلايص اللي مشى لهم. داكوغ، غادي نديرو il a visité la ville ancienne. نقرب لكم هكا شويه. il a visité la ville ancienne، المدينة القديمة ياك، اللي فيها دي بيجوتي، celle où se trouve، كيتواجدوا فيها دوك اللي كيبيعوا لنا المجوهرات، où se trouve les bijoutiers ياك. et le souk، والسوق هنا ما غاديش تقدني مي سي با غراف. et le souk صافي. il a visité la ville ancienne celle où se trouvent les bijoutiers et le souk. dans quel endroit Rachid a-t-il acheté des provisions pour sa grand-mère؟ يعني شنو هو المكان اللي شرى منه رشيد التقضيه والتقضيه الجده ديالو؟ من السوق الاسبوعي ياك. du souk hebdomadaire، يعني من السوق الأسبوعي hebdomadaire. hebdomadaire هي شي حاجة اللي كتجينا أسبوعية،
بحال لي ماغازين ابدومادير، يعني المجلات الاسبوعيه كيصدروا كل اسبوع. هنا عندنا جو مونطرين ا écrire، اتدرب على الكتابه. complète la lettre suivante en utilisant le contenu de la boîte à mots. يعني غنكملوا هاد الرساله اللي عندنا هنا بهاد الكلمات هادو. داكوغ، عندنا غابه، عندنا سوبرب، فاكونس، موسكي، كوستيم، شير، بوكو، فوتو، فيزيتي. رابا اللي هي الرباط، سوبرب رائع، فاكونس العطله، موسكي مسجد، كوستيم يعني ملابس ولا بدلات ولا، شير عزيزتي، بوكو كثيرا، فوتو صور، فيزيتي زيارة. داكوغ، nous allons بحال دابا nous allons visiter، هذا سي ان فيرب يعني سنزور. داكوغ، دابا ها هي الرسالة، احنا غادي نبداو دابا الرسالة ونشوفوا باش غادي نعمروها. داكوغ، ها هي غابة لو 10 جويي 2018، الرباط في 10 من يوليوز 2018. تري سور ريم، شنو هي لا فورمول دو بوليتيس اللي كنبداو بها؟ تري بحال في لا ليتر اللي كانت عندنا، شير كوزان فريد. داكوغ، هنا تري شير سور ريم، اختي العزيزه ريم. داكوغ، هيا عندنا شير، غنكتبو تري شير سور ريم. هنا اول وحده غادي تجي شير، ياك احنا كتبناها نضربو عليها. جو سوي مانتونون ا، فين راه فين كيتواجد، فين كتواجد يعني المكان اللي كتواجد فيه هو المكان اللي كتبت منه الرساله. رابا، وعندنا رابا هنايا. داكوغ، جو سوي ا غابا، انا في الرباط. avec mes amis étudiants de la faculté de médecine، مع اصدقائي الطلبه ديال كليه الطب في الدار البيضاء، ديال الدار البيضاء. comme nous sommes en، ومين راحنا دابا فيه؟ دابا راحنا في عطلة. nous sommes en vacances، هاهي vacances. d'accord. دابا راهم في عطلة et nous allons rester quelques jours، غادي نجلسو بعض الأيام في هذه المدينة الرائعة ولا في هذه العاصمة الرائعة. d'accord. hier nous avons visité l'Oudaya، البارح زرنا الوداية. c'est un musée، يعني إنه متحف رائع، ورائع عندنا هنا هي superbe. d'accord، c'est un superbe musée. il y a une très belle exposition de traditionnel، يعني هناك واحد العرض رائع ديال شي حاجه تراديسيونيل. شنو اللي عندنا هنا اللي غادي تجينا مع كوستيم يعني ملابس تقليديه. il y a une très belle exposition de costumes traditionnels، يعني في ديك المتحف كاين واحد المعرض ديال الملابس التقليديه. nous avons aussi été à la، وشنو فين كانوا عاوتاني، واش بقات لنا دابا موسكي، بوكو، فوتو، فيزيتي. وكنا ايضا في شي حاجه حسان، مسجد حسان يعني موسكي. داكوغ، غادي نجيو نكتبوها était à la mosquée. accent E. demain nous irons la ville de Salé، وغدا سنذهب لزيارة مدينة سالا. راه عندنا تما فيزيتي. داكوغ، ها هي فيزيتي. je t'enverrai dès demain soir، وغادي نبعثلك شنو نكملو جو فين كنا. je t'enverrai dès demain soir،
je t'enverrai quoi je t'enverrai يعني غنصيفط لك غنسرد لك دي فوتو غادي تصيفط لها التصاور d'accord je t'enverrai des photos demain soir غنصيفط لك الصور غدا مساء prends soin de nos parents je reviens la semaine prochaine وتهلاي ولا خودي ردي بالك من بابا وماما je reviens la semaine prochaine غادي نرجع الاسبوع المقبل السيمانه الجايه ta sœur qui t'aime بقات لنا وحده شنو هي التاليه كاع هي بوكو شتي هكا كنديروا باش كنعمروا هاد لو فيد هذا بهاد لا بواطامو كنبقاو نديروا وحده مور وحده وكنضربوا عليهم باش ما كيخربقوناش باش ما كنمشيوش نعاودوا شي كلمه اخرى ta sœur qui t'aime beaucoup اختك التي تحبك كثيرا شنو سميتها كوثر داكوغ هنايا جيكري لو بروميير جي اي جو لو رولي دابا هنا انت غادي دير المحاوله ديالك دابا شفتي الرساله كيفاش كتكتب وهادي وشنو مناش كتكون باش كنبداو باش كنساليو جيكري لو بروميير جي اي جو رولي غادي نكتب المحاوله الاولى وغادي نعاود نقراها sur une feuille على ورقه rédige une lettre à un membre de ta famille كتب شي رساله لشي فرد من الافراد ديالك ولا شي صديقه ولا صديق ديالك ou tu lui racontes des souvenirs d'un voyage que tu as fait وغادي تعاود لهم في هذه الرساله الذكريات ديال السفر اللي درتي انت بحال هادشي اللي عندنا هنايا ديال رشيد وفريد داكوغ aide-toi des lettres de cette unité وغادي تستعن بهاد الرسائل ديال هاد الوحده اللي شفناهم كاع في هاد الرسائل راه ديجا شفنا اون lettre de voyage اخرى وهادي avant de remettre ta copie وقبل ما يعني تعطي الورقه ديالك للاستاذ ديالك غولي طون تكست رجع قرا غولي يعني ليغ اون دوزيام فوا طون تكست et vérifie que tu as coché toutes les cases يعني وراقب ولا فيريفي راقب بانك كوشيتي كاع لي كاز ديال وي اللي غنشوفو هنايا من التحت داكوغ دو لا غري دو ريليكتور سي دوسي يعني تاكد بانك درتي كاع هادشي ها هما لي كاز دو وي يعني هادشي كامل خصك تكون درتي وي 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 داكوغ هي لا غري دو ليكتور غادي تاكد مناش من انني جي اكري لو ليو اي لا دات اول حاجه باش كنبداو لا ليتر ديالنا الرساله قلنا ياك لو ليو اي لا دات غادي تاكد بانك درتيها وغادي دير وي جي اكري لا فورمول دو بوليتيس او دو ديبي يعني داك العباره ديال التادب اللي كنكتبوها في الاول شير امي ولا شير كوزان ولا شير بير ولا شير مير داكوغ هذيك هي لا فورمول دو بوليتيس لا فورمول d'interpellation يعني ديال النداء جي اكري لو كور دو لا ليتر تاكد بانك كتبتي لو كور يعني الجسم ديال الرساله داكشي اللي كتعاود فيه ديك الاحداث اللي دوزتي كاع في لو فواياج ديالك غادي تكون درتي وي جي اكري لا فورمول دو بوليتيس بور تيرميني لا ليتر ياك وغادي تاكدني انك عاودتي كلشي داكشي اللي بغيتي تقول غادي تاكد من انك كتبتي لا فورمول دو بوليتيس ديال النهايه بور تيرميني لا ليتر هذيك اللي كتكون في التالي ا بيانتو جو تامبراس داكوغ لا فورمول دو فينال بور بروندر كونجي داكوغ جي سينيي ما ليتر وكنتاكد بانني سنيت لا ليتر ديالي كومون كنقول طون كوزان كتقول شكون انت اللي كتبتي الرساله ياك جي رولو ما ليتر بور كوريجي لي فوت دورتوغراف وكتقرا الرساله وكتاكد من انك صافي يعني عندك شي خطا ديال الاملاء كتكون صحيتي كلشي داكوغ صافي هذه هي لا فان ديال خدمنا لا باج 37 كامله بون شانس et à la prochaine séance ان شاء الله.